السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. اليوم سنتعلم أسماء أعضاء الجسم باللغة الأردية مع الترجمة إلى اللغة العربية، فركزوا معي جيدا وكرروا الكلمات بصوت عالي حتى تحفظوها بسرعة. هيا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. سر الرأس. بال الشعر. چہرہ الوجه. آنکھ العين. کان الأذن. ناک الأنف. منہ الفم. ہونٹ الشفاه. دانت الأسنان. زبان اللسان. گردن الرقبة. کندھا الكتف. ہاتھ اليد. بازو الذراع. انگلی الإصبع. سینہ الصدر. پیٹ البطن. پاؤں القدم. گھٹنا الركبة. هذه بعض أسماء أعضاء الجسم، وأود الآن أن نكون بعض الجمل مستعملا فيها هذه الأسماء. اس کی آنکھ خوبصورت ہے. عینہ جمیلہ. میرے ہاتھ مضبوط ہے. یدای قویہ. میں اپنا چہرہ دھو رہا ہوں. اغسل وجہی. میرے پاؤں میں درد ہے. رجلی تؤلمنی. هذه بعض الجمل حول أسماء أعضاء الجسم. الآن دوركم. على كل واحد منكم أن يكتب جملة واحدة مستعملا فيها بعض أسماء الجسم، وفي النهاية أجعل هنا بعض الأسئلة لاختباركم. طيب، السؤال الأول: ما معنى اليد بالأردية؟ لديكم 3 خيار: پاؤں، ہاتھ، گردن. لديكم 3 ثواني. الجواب الصحيح هات. السؤال الثاني: ما معنى العين باللغة الأردية؟ آنکھ، کان، زبان. الجواب الصحيح آنکھ. السؤال الثالث: ما معنى دانت باللغة العربية؟ أسنان، وجه، رجل. الجواب الصحيح أسنان. السؤال الرابع: ما هذا باللغة الأردية؟ الجواب الصحيح الأنف. أحسنتم. لقد تعلمنا اليوم أسماء أعضاء الجسم باللغة الأردية مع بعض الجمل والتدريبات. فاكتبوا في التعليق هل أعجبكم هذا المقطع وهذه السلسلة ومثل هذه الجمل والتدريبات تريدون أكثر أو لا. ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ومشاركة الدرس مع أصدقائكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.